المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم حنا اليوم غادي للبحر وغادي نشاركوا معكم هذا النهار الزوين ان شاء الله. المهم البنات، حنا دابا وصلنا الدخله ديال البحر كيف ما كتشوفوا. حنا غاديين دابا نيات قرابين وصلوا ليه.
المهم البنات، حنا دابا نيات دخلنا غادي للبحر كيما ما كتشوفوا. المهم البحر باقي دابا خاوي، باقي زوين. المهم كيبان زوين البحر، والجو ديال الصباح تيكون زوين غزال تبارك الله. الضبابه طايح في البحر، الجو زوين. والمهم حنا دابا نيات غادي نمشيو، غادي نجلسو، يدخلوا البنات يعوموا. دابا في الصباح تيكون الماء بارد وتكون الماء زوين كما كتشوفوا هنايا. واخا هكاك باقي البحر ما عامرش دابا بزاف، بلاتي شويه غادي يعمر البحر بزاف. المهم البنات كيف ما كتشوفوا البحر والجو ديالو زوين، وحتى الريحه ديال البحر فنه وزوينه كيف ما كتشوفوا. حنا غنشاركوا معاكم كل شيء هذا النهار ديال اليوم. المهم البنات حنا دابا نيات جلسنا في البلايصه، حطينا الفوطات وتقادينا مع البحر تنشوفوا كيف ما كتشوفوا. والله نشوف لكم فيه البحر زوين، شوفوا الناس كيعوموا كيف ما كتشوفوا. الهين البنات، الهين سيدي بوزيد راه فين تيبان. المهم الدنيا غزاله تمانيات. البحر المهم البنات هذا الجو الرائع، هذا الجو الزوين. جلسة زوينة في البحر، وفي الصباح تيكون المنيضر زوين كما كتشوفوا. صراحة البنات جاهم الماء بارد ما قدروش دابا يدخلوا. المهم البنات انا دابا تنفطر. صراحه انا البنات ما قدرتش نصبر، بغيت نفطر وصافي. انا غنفطر بريبي والزيت الملوي، صايبه الملوي جبتو الفطور تبارك الله ما شهيتكم. فيه سيله وفريميجه الزرج وشهيتكم فيه. المهم البنات كيف ما كتشوفوا انا دابا غنحط رجليا في الماء. شحال بارد ما كتشوفوا، واخا هكاك نيت راه سخون ماشي بارد. كيف ما كتشوفوا البنات صراحه البحر زوين. شوفوا البنات صراحة هذه كاينه هنا المرصه البنات، المرصه قريبه هكاك المسكون.
المهم البنات حنا كيفنا كملنا دوزنا النهار، دابا البنات عياو من البحر تدخلوا مزيان، ودابا نيات غادي نطلعوا بحالنا للدار، ونتمنى يعجبكم اليوم هاد النهار ديال البحر وينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تخليو لي ابوني وشكرا لكم.